اليوم مشيت دكتور طبيبي في الاوغال في النصر. بالحق صوتي مبحاحل تسمعوا فيه. Bon، لازمني برشا تيزانيت وبرشا فازات وكل شيء باش quand même يرجع لاباس عليه. Mais sinon باش نحكي لكم شنو قال لي الطبيب. بالحق الكوفيد ياسر قاعد يدور، و le virus اللي توا قاعد يدور هو كوفيد، معناتها واحد يجي خفيف، واحد يجي لطف un peu plus sévère، mais هذاك هو le virus اللي توا قاعد يدور. Donc عايشكم faites attention، البسوا bavette كي تبداو كل قراب لبعضكم، معناتها protégez surtout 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 الكبار، معناتها les personnes، امك، بوك، ماماتك، خاطر احنا توا معناتها surtout المزرقين و les jeunes، معناتها الحمد لله. Mais توا كيما قال لي بكري الطبيب، قال لي راهو قاعدين يمرضوا العباد ومش تقول هما قاعدين يمرضوا بالكوفيد، معناتها خلوها غريب وكهو. Donc voilà، distanciation، ردوا بالكم على رواحكم. جاي العيد، مش لازم البوس والتعنيق، تنجموا tout simplement تعيدوا عيدك مبروك وكهو. Faut faire attention، façon توا احنا on vit avec. وبرافي العروسات اللي نمشي لهم، اما s'il vous plaît عطيني زغط في الميكرو، ما عادش تقولوا لي يعيشكم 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 يعيشكم. انا نجي نفرح لكم ونعمل لكم جو وكل شيء، mais راني زاده خاف عليكم كيما خاف على روحي.